من نهار جانا الخرفان تاع رومانيا هذو خلاص. خلصونا طيحونا ال moral. الله يبارك. واش نقول لكم اخوتي، كيما قلنا السوق راهو كيما بكري كيما دوك، كاين اللي طايح الخروف الصغير اللي غالي، هذا راه ما طايح غلبان خلاص. ناقص اخويا. واش النعجه مور الخروف اخويا غالية عليها شوية. الى هذا الخشين هذا راه طاح من نهار جانا الخرفان تاع رومانيا هذو خلاص. خلصونا طيحونا ال moral. ربي يجيب الخير. هذاك ما كان. عيد الناس الكل. بدا طاح السومه. وين؟ بدا طاح السومه من نهار. طاح واحد. طاح بواحد ثلاثة. شي طاح واحد 3 ملايين. 3 ملايين، الاخر ب2 ملايين، 2.5 ملايين. السوام كاينه ما كاينش؟ السوام الساعة. خلينا زوين بدات كيف فتحونا السوق à l'avance هكذا، تسمى مازالوا ماشي على بالهم كل واحد كيف يبيع. كاينش يعني بزاف بزاف. راكم تدخلوا باه تبيعوا ولا باه ديروا السوام؟ كيفاه؟ راكم تدخلوا باه تبيعوا ولا باه ديروا السوام؟ والله ما تبيع والله، هذيك طيح مع صاحبك وكذا بحال يشري عليك ما يعرفش كيما ثاني ما يشومش خلاص، يجيب بني عمو هكذا اللي يعرفوا يشري واللي ما كانش حنا نتبعوا السوق وخلاص. واش غندير؟ اللي سكدونا الخدمة تاع رومانيا هذوك كباش هذو الصغيرين هذو ما ان شاء الله تعيد الناس الكل. هذاك ما ان شاء الله تعيد الناس الكل. هذه هي. السوق تاع الرقيق وين راهو تاع الزوالي؟ وين تاع الزوالي؟ ب4، ب4.5. تسمى يشري. يشري اخويا يشري، احنا عندنا يقدر يشري، عندنا احنا يقدر يشري. المهم تاع رومانيا هذو ما يشريهمش، لا هما اللي يقول والو. هذو تاع رومانيا كل واحد هزو تحت كتفو هكذا ورايح. normalement العائلة فيها خمسة ستة يديو خروف خروف، الصغير يدي خروف والكبير يدي خروف ويروح. يعطيك الصحة. يا والله والو. ملاح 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 ربي يرحم. تاع رومانيا هذو ملاح، يعيدوا ان شاء الله الزواولك. ان شاء الله ان شاء الله. ايه ان شاء الله تعيد الناس. ان شاء الله. ايه ربي يجيب الخير. اللهم امين. هذا ما كان.